شب الونس واملى الهبايب بالاصوات، وعدي ضواري وحشتي عن ضلوعي، روحي خلا سكانها خوف وسكات، وليل ملا قلبي ظلامه يروعي. ما هو بصدري ذي مداهيل لاهات، وما هو بجفني ذي مقابر دموعي. حبيبتي وان قلتها بعض الاوقات، من عزتي ما هي ترى من خضوعي. اهواك لي فوق الشوهي قرايات، وعلى حصون لي استزحف جموعي. اهواك مرات وعاتبك مرات، بالله لا تبكين بردي وجوعي. انطحت فطوى الياس من حب الاموات، هذا رحيلي عنك وتلا رجوعي. بدر بن عبد المحسن.